ما شاء الله، شوف الغروب ايش قد حلو، وشوف الاجواء هنا ايش قد حلوة. وهذا البجع هنا دا يتعارك، ليش تتعاركون؟ Bagarre ici. Oui, grande bagarre. عركة كبيرة يقول على شوف عركة أربعة دا يتعاركون على مود يمكن نثية. Il est mauvais, type troisième. عركة مال بجع. ما أدري مملكة هنا، ما أدري شنو. وين ما يروح لابس هدوم البرية. غير وانا رجل البرية أدفى شي وأحسن شي. اليوم راح للمدرسة بذني. دوار الدولة، كلية، معهد، تكنولوجيا، فيزياء، كلها بهالملابس هاي. أولا يدفن، والثاني بيها ريحة حطب. الغوالي شلونكم؟ شلون الصحة؟ شوف هذا الثمار سبحان الله للحيوانات، طيور تجي تاكل من عنده ولونه هم حلو. الأجواء حلوة، قلت خل أسوي story أسلم عليكم وأشوفكم الأجواء مال الخريف، شلون الأوراق حلوة متناثرة على الطريق. أتمنى لكم يوم جميل وصحة وعافية، وانتظروا الفيديو القادم. وصلت للسيارة، هسه فلت للبيت. شوف هالمصطبة ايش قد حلوة، شلون قاعدة هنا تخبل، ما شاء الله. روحي متعلقة بالطبيعة. شوفوا الأوراق في الورقة مال الشجر ايش كبرها. ذن الأشجار كل شيء ما بيهن حلوات يعني، بس بيهن ورم هنا، شغلات معنجرة. بس هاي الشجرة شفتها والله بيها ورم ايش كبره، شوف العنجورة اللي بيها سبحان الله. هذن الأشجار ما بيهن شيء. اخذ لي فرة على الأشجار، يلا صعد بالسيارة اشوف هاي الشجرة ايش بيها ما بيها. هاي قبل كنا نجي، هاي قريبة على الكامب، كنا نجي نشلب بيها ونلعب بيها عقلة سبحان الله. كنا نشلب هنا أنا والولد أصدقائي ونلعب عقلة ونلعب بطن على هاي الخشبة. والله أيام صارت سوالف، صار لها الحكي هذا 7 سنين. والعودة شوية متنت، شوية متنت هاي العودة. 7 سنين كنا بال camp، حياة تركض ركض. ذاك ال camp، ذاك ال camp شباب، شوفوا هاي البناية مال ال camp اللي بالنص، هذا الباب. صارت سوالف الحمد لله والشكر. وهاي الشجرة بعدها كنا نطلع نركض بالليل ونرجع نتمشى منها ونجي نلعب هنايا شناوات على هاي، نخلي ايدنا على المصطبة ونلعب شناو، ونجي نلعب هنايا عقلة على هاي الخشبة. الحمد لله. ما معنى كلامي لا تيس من رحمة الله، ما تدري، ما تدري ايش ضام لك رب العالمين. تأمل خير تلقى خير. يلا راح اسيوق، الجو بارد اكو هوا، يا الله. وانتظر الفيديو القادم، يمكن اليوم يشط فيديو على القناة، ما اتوقع، بس يمكن. وبهذا الوقت اللي اقول لكم كنا نركض ونجي نلعب عقلة قبل 6 سنين، 7، 6 سنين هذا الحكي، اي 6 سنين وكم شهر. كان جيبي ما بي 5 يورو، يمكن بي يورو، يورو وين 3 جيبي، يعني 1000 2000، بس ما بي 5000، ما بي. اتذكر كنا نطلع نركض ولا عانة ولا فلس، ناكل بال camp وعايشين بال camp، هذا مال لاجين، ولا دينار عندي، وما اعرف الحياة ايش ضامت لي، بس كنت العب رياضة ومتفائل واضحك، واعرف بان رب العالمين ضام لي اشياء حلوة، فلا حد يئس من رحمة الله. تحياتي. هذا ال camp. بيه سنة، سنة كاملة عشت بيه، الحمد لله والشكر. راحت، بقت صارت ذكريات.